عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا النهاردة هنتكلم عن الايثرنت كيبل، عن كابلات الشبكات. اول حاجة احنا هنتكلم عنها، انا في عندي كذا موديل ليها. اول كاتيجوري عندي اللي هو الكاتيجوري 5E كيبل. بعد كده في الكاتيجوري 6 كيبل و6A كيبل وال7 كيبل وال7A كيبل. شكل الكابل عندي بيبقى ازاي؟ زي ما احنا شايفين كده. ده هنكبر الصورة شوية كده. ده شكل كابل الكات 5E زي ما احنا شايفينه كده، والسمك عندي هنا بتاع الكفر الخارجي، وده الكات 6، وده شكل الكفر الخارجي، وده الكات 6A، وده شكل الكفر الخارجي. لو نلاحظ هنلاقي الكفر الخارجي، وفي عندي نوتيات داخلية هنا بتفصل كل مجموعة او كل زوجين من الكوابل عن الزوجين التانيين. بعد كده هنتكلم عن الار جي 45 الستاندر عندي زي ما احنا شايفينه كده، واللي كلنا احنا عارفينه. عندي في الار جي في منه انواع كتير. في عندي الار جي الستاندر زي ما احنا شايفين كده الشكل بتاعه واللي احنا كلنا عارفينه. بعد كده في عندي الشيلدد ار جي 45 كونكتور زي ما احنا شايفين كده، ده الشكل بتاعه. بقى فيه كفر حديد على الار جي ذات نفسه زي ما احنا شايفين الشكل بتاعه كده. بعد كده في الريجيد ار جي 45 وده الشكل بتاعه برضك. طبعا شكله زي ما احنا شايفين كده مختلف عن الار جي 45 الستاندر. بعد كده في عندي الار جي اللي هو ال10 بن. بعد كده في عندي الميني ار جي 45، وفي عندي طبعا اخر حاجة اللي هو الكرامبنج تولز اللي انا بقرش بيها الكوابل اللي موجودة عندي. عندنا في نوعين من الالوان اللي انا بختارها للكوابل. عندي في التي 568A، ودي ترتيبة الالوان دي عشان الاصدارات السابقة من الكابلات النتورك. بعد كده في التي 568B، ودي طبعا بتوفر لي عزل للإشارة وحماية للضوضاء. وطبعا كلا الترتيبين بيشتغلوا برضك على شبكات الانترنت. زي ما احنا شايفين كده، ده في فرق في ترتيبة الألوان ما بين ال A وال B. زي ما احنا قلنا سابقا ال A دي عشان الإصدارات السابقة من الكوابل اللي هو الكات 2 و 3 و 4، والبي هنا عشان الإصدارات الأعلى اللي هي بتوفر لي عزل للإشارة وحماية من الضوضاء. طبعا احنا كده سواء الترتيب الأولاني أو الترتيب الثاني الاتنين بيشتغلوا على شبكات الانترنت. طبعا احنا درجة النحاس في الكابل طبعا بتفرق معايا. يعني لو درجة النحاس عندي عالية بتوفر لي جودة لنقل الإشارة أفضل بكتير من زي كده. عشان نفرق ما بينها نعرف إذا كان ده فعلا أصلي ولا لأ، بجيب آلة حادة وببدأ إن أنت تقشط السلك بتعريه، وبعد كده تمسك السلك وتبدأ إن أنت تقشطه لغاية لما تشوف إذا كان لو هو درجة النحاس فيه قليلة. بمجرد مرة 2 هتبص تلاقي بقى عندك فيه بياض في السلك غير الأصلي
طول ما انت بتقشط منه هتبص تلاقيه فاضل اللون بتاعه ثابت ما بيتغيرش. طبعا هنا دي عشان كاميرات البي يو اي، ده السويتش بي يو اي مثلا وعندي الكابل نتورك ودي داتا وبيمشي داتا وباور على في نفس السلك. طبعا دي الانواع بتاعه السلك اللي موجوده عندي، ال5 اي وال6 وال6 اي وال7. زي ما احنا شايفين في فرق ما بين كل كابل والتاني ودرجة العزل بتاعة كل كابل والتاني. يعني كات 5 مفيش درجة عزل كبيرة. في الكات 6 هتلاقي عندك في بار بلاستيك مثلث بيعزل كل زوجين عن الزوجين التانيين. بعد كده ال 6 a هتلاقي كل زوجين ملفوفين بفويل. كات 6 كات 7 هتلاقي عندك في عزل لكل اتنين وكمان عزل للثمان اطراف زي ما احنا شايفين كده. بردك ده نوع تاني من الاسلاك. في عندي اللي هو الاس تي بي اللي هو الشيلدد تويستد بير كيبل، وفي عندي اليو تي بي اللي هو unshielded twisted bear كيبل. هنا بردك دي انواع الاسلاك اللي عندي. طبعا الانواع القديمة اللي هي الكات 3 وال4 وال5. بعد كده من بداية من الكات 5 اي بدأت درجات الحماية تزيد عندي. وفي عندي الكات 5 اس تي بي والكات 6 يو تي بي والكات 6 اي اس تي بي، وعندي الكات 7 والكات 7 اي والكات 8. طبعا كل واحدة من دولت ودرجة الحماية كل ما بتعلى كل ما درجة الحماية عندي بتزيد. وطبعا احنا شفنا هنا الاس تي بي اهي بيبقى معمول ازاي. الماتيريال ذات نفسها اللي هي بتبقى كل زوجين من السلك ملفوف بدرجة حماية. واليو تي بي ما فيهاش غير درجة حماية واحدة، لكن الاس تي بي في عندي درجتين من الحماية، البلاستيك الكفر البلاستيك والميتال شيلد للحماية. تعالوا نشوف كده الكات 6. هنبدأ من اول الكات 3. وكان بينقل الداتا كانت بتتنقل في الكابل. كان اعلى حاجة للكات 3 كانت اللي هي 10 ميجا في الثانية. تمام. اللي كانت لكام لل100 متر. يعني في ال100 متر كانت بتديني 10 ميجا نقل للداتا في الثانية الواحدة، وكانت بتاخد 16 ميجا هرتز. في الكات 4 كان اعلى حاجة لنقل البيانات كان 16 ميجا في ال100 متر، وكان الهرتز بتاعتها 20 ميجا هرتز. الكات 5 كان اعلى حاجة 100 ميجا. طبعا بدأت الداتا سرعتها بتزيد طبعا نتيجة درجة الحماية اللي بتزيد، فالداتا بتبدأ ان هي تزيد. بدل ما كانت 10 ميجا في الثانية، لا 16 ميجا في الثانية. بعد كده 100 ميجا في الثانية لكل 100 متر، والهرتز بتاعتها بقت 100 ميجا. في الكات 6 في الكات 5 اي بقى الماكسيمم اعلى حاجة لنقل البيانات عندي كان 1000 ميجا في لكل 100 متر، وكان الهرتز بتاعتها 100 ميجا. الكات 6 بقى عندي 10 جيجا لكل من 33 ل 55 ميجا من
كنت بنقل الداتا 10 جيجا لغاية 55 او من 33 ل55 متر، بقدر ان انا انقل 10 جيجا في الثانية، والهرتز بتاعتها 250. كات 6 اي كات 6 اي بقى 10 جيجا بردك، بس لغاية ال 100 متر، ووصل الهرتز بتاعتها ل 500 ميجا هرتز. في الكات 7 10 جيجا بردك لل 100 متر، والهرتز بتاعتها زادت بقت 600 ميجا هرتز. في الكات 7 a بردك 10 جيجا لكل 100 لكل 100 متر، والهرتز بتاعتها بقت 1000 ميجا هرتز. الكات 8 بقى من 25 ل 40 جيجا لكل 30 متر، والهرتز بتاعتها بقت 2000 ميجا هرتز. طبعا كل ما احنا بنعلى كل ما درجة الحماية بتاعتي والعزل بتزيد، كل ما عدد الامتار عندي لنقل البيانات بيقل. عشان ابعت 25 او 40 جيجا هرتز في الثانية لازم هيبقى عندي يبقى اقصى حاجة ليها هو 30 متر، ما تزيدش عن 30 متر، عشان اقدر ان انا ابعت البيانات دي 40 جيجا او 25 جيجا في الثانية. زي ما احنا شايفين كده الكات 3 يو تي بي ماكسيمم 10 ميجا 10 ميجا هرتز اب تو 100 متر. وعندي هنا ال16 بردك الكات 4 ماكسيمم 16 ميجا هرتز اب تو 100 متر، واحنا بتبقى عندنا هنا 20 ميجا هرتز زي ما احنا اتكلمنا سابقا. طبعا احنا شايفين الاسلاك ودرجة العزل لكل سلك شكلها عامل ازاي زي ما احنا شايفين كده. طبعا دي كانت نبذة عامة عن انواع الاسلاك ودرجة الحماية بتاعتها ونقل البيانات زي ما احنا شايفينها، او زي ما احنا اتكلمنا ان بدأت من الكات 3 10 ميجا ووصلت لغاية 25 او 40 جيجا في الثانية لكل 30 متر اقصى حاجة ليها. طبعا دي كانت نظرة عامة عن الاسلاك اسلاك النتورك. والار جي كان ليها انواع بردك، شفنا الانواع بتاعتها زي ما احنا شايفين كده. موضوع متشعب، ولازما نبقى احنا عارفين انواع السلك وانواع ترتيب الالوان اللي احنا هنستخدمها عشان ناخد اقصى طاقة لنقل البيانات عندي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.